مخکارکه ठीक है सही ऑटो पे कुछ जगह पे ठीक है क्लियर इसका चौथा काम زبي لاس دي خوكا لاس خوكا لاس مخكا لاس مخ نادي كلام نادي سلوك جيب الشيء يصير فيديوهات وجيب خذنا بدون خذنا بثاني ورا بدون لاستيك كيف هنا برنامج دي دايما دي تو يجيبون بطل يجي دست الجدوى نوجلك هذه ده دري لازم يرمي ولا لنا ده ما تيجي سر كيف تقرا ولا مش تقرا موجود بيت يلا كل